حادثة USS ستارك عندما أغرق صدام حسين نخبة الأسطول الأمريكي في مياه الخليج العربي. خلال حرب الخليج الأولى التي دارت راحها بين الجمهورية العربية العراقية وجمهورية إيران لنحو 10 أعوام، كان من الصعب جدا ضبط مياه الخليج العربي وملاحة السفن وناقلات النفط فيه، والذي كان يعتبر بوابة الطاقة للولايات المتحدة وكذلك لأوروبا، مما دفع بالولايات المتحدة لإرسال الأسطول الخامس من قواتها البحرية إلى منطقة الخليج العربي في مهمة دائمة، وأنشأت قاعدة عسكرية بحرية في دولة البحرين لدعم قواتها بهدف تأمين عبور ناقلات النفط والسفن التجارية وحماية مصالحها في المنطقة. وخلال تلك الفترة كانت السفن الحربية تقوم بجولات دورية في مياه الخليج ومواجهة التهديدات كالألغام البحرية والقراصنة والزوارق الحربية لطرفي الصراع في المنطقة. وخلال إحدى تلك الدوريات تعرضت الفرقاطة USS ستارك، أحد أهم وأضخم البوارج الحربية في الأسطول الأمريكي، تعرضت لضربة مباشرة أدت لتدميرها بشكل جزئي وإخراجها عن الخدمة لنحو عام كامل. ورغم أن الفرقاطة ستارك مجهزة بمنظومة HWK ميم 23 للدفاع الجوي ومزودة بنظام ميسايل المخصص لاعتراض الصواريخ البحرية والجوية والتوربيدات، كما أنها مزودة بالرشاشات المتوسطة والثقيلة القادرة على ردع الهجمات الجوية المنخفضة، ومن المفترض أن تكون الفرقاطة قادرة على حماية نفسها من الهجمات الجوية حتى المؤلفة من سرب طائرات كامل، إلا أنها كانت هدفا سائغا وهشا أمام الطائرات العراقية. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو حكاية الفرقاطة الأمريكية التي دمرتها الطائرات العراقية. حادثة USS ستارك. في 17 من مايو آيار عام 1987 كانت المدمرة الأمريكية في دورية اعتيادية من مهمة الأسطول الموجود في الشرق الأوسط، وعند اقترابها من منطقة مائية قريبة من المياه الإقليمية العراقية رصدت طائرة مجهولة تحلق نحوها بسرعة تقترب من 1000 كيلومتر في الساعة. ونظرا لسرعة وزاوية التحليق ثارت شكوك لدى قيادة المدمرة الأمريكية بأنها قد تتعرض لهجوم مباغت. طالب طاقم المدمرة ستارك من قائد الطائرة التعريف عن نفسه، لكن قائد الطائرة لم يرد عليهم، وعندما أصبح على مسافة 30 كيلومترا منها أبلغوه بأن يحلق باتجاه سفينة تابعة لبحرية الولايات المتحدة الأمريكية وهي في مهمة دورية في مياه الخليج، وطلبوا منه تغيير اتجاه الطائرة. أيضا لم يرد قائد الطائرة على التحذير الثاني، وخلال 5 ثوان أدرك طاقم الفرقاطة أن الطائرة المجهولة قبضت رادار التسديد عليها، وأدركوا أن الطائرة أطلقت صاروخا نحوهم دون أن يتمكنوا من التصدي له. أصاب الصاروخ الجانب الأيسر لستارك، وتحديدا بمسافة 180 سنتيمتر فوق سطح الماء، وأدى إلى نشوب حريق ضخم في منطقة الإصابة. وقبل أن تتمكن البارجة من الانتقال إلى الوضعية القتالية وترفع جاهزية المضادات الجوية، قامت الطائرة بتنفيذ هجمة أخرى بصاروخ آخر استهدف أيضا الجانب الأيسر للفرقاطة، لكن هذه المرة من مسافة 13 كيلومترا، وأصاب هيكل السفينة في الجزء الغاطس، ما أدى إلى خلق ثقب بقطر 80 سنتيمتر، كما أدى إلى تدمير أجزاء مهمة من الفرقاطة وتعطيل أنظمة الدفع والملاحة والرادار وتعطيل الأنظمة القتالية بالكامل. وكانت الأولوية لطاقم ستارك هي إغلاق الثغرات التي خلفها الهجوم الجوي والحيلولة دون غرقها في مياه الخليج. ولمدة 20 ساعة متواصلة كانت الحرائق تلتهم المدمرة شيئا فشيئا، فأمر الكابتن براندل بإغراق الجانب الأيمن منها لحمايته من الحرائق ولرفع الثقب في الجانب الأيسر فوق الماء والحد من التسرب. وخلال عملية الإنقاذ تلك كانت قد وصلت المدمرة USS وادل وساعدت بإخماد الحرائق وإنقاذ الطاقم، كما قامت وادل بسحب ستارك إلى المرفأ الأمريكي في البحرين كمرحلة أولى لإعادة ترميمها، والتي انتهت في حوض لصناعة السفن الحربية في ولاية فلوريدا. تفاصيل الهجوم.
خلال الهجوم الجوي على الفرقاطة الأمريكية، كانت طائرة الرصد والإنذار المبكر الأمريكية AWACS تحلق في منطقة الخليج، وحددت هوية ومسار الطائرة التي نفذت الهجوم، وهي طائرة تفوق جوي قتالية تتبع سلاح الجو العراقي من طراز ميراج F1. كما كشفت التقارير المرتبطة بالحادث استخدام العراق صواريخ إكزوست، وهي صواريخ مضادة للسفن من إنتاج فرنسي، وهي موجهة بالرادار. تبلغ زنة الصاروخ الواحد 670 كيلوغراما، ورأسه الحربي 165 كيلوغراما، ويصل مداه إلى 160 كيلومترا. وبالنظر إلى سرعة الطائرة وارتفاعها وطرازها وأسلوب الهجوم ونوع الذخائر، أرسلت الولايات المتحدة الأمريكية إلى القيادة العراقية تطلب منها توضيحا حول الهجوم الذي تعرضت له وحداتها البحرية، ليرد العراق بعد أقل من 24 ساعة بأن الحادثة كانت نتيجة خطأ فردي من قبل قائد الطائرة الذي كان في دورية ضمن المياه الإقليمية العراقية لمنع اقتراب السفن الحربية الإيرانية، وظن أن المدمرة تتبع البحرية الإيرانية، والتي تلقى الطيارون العراقيون أوامر بمهاجمتها في حال اقتربت من مياههم الإقليمية، دون الرجوع للقيادة العسكرية على اعتبار أن العراق كان يخوض حربا مفتوحة مع إيران. ردت الولايات المتحدة على التوضيح العراقي مطالبة القيادة العراقية بتسليمها الطيار العراقي للتحقيق معه والاستفسار حول بعض إرشادات الاستفهام المتعلقة بالهجوم، إلا أن الرئيس العراقي حينها صدام حسين رفض هذا المطلب رفضا قاطعا، وأكد استحالة تسليم أي عسكري عراقي لدولة أخرى مهما كانت الأسباب أو العواقب. واجتمع صدام مع قادة الأركان العراقية الذين أشاروا عليه بدفع تعويض مالي للولايات المتحدة وإغلاق ملف الحادثة بين البلدين بشكل نهائي. النتائج: رغم أن الهجوم مر دون تصعيد أو الدخول في اشتباك ناري، إلا أن الحادث أدى إلى مقتل 37 جنديا أمريكيا، منهم جنرالات في القوات البحرية، كما جرح وأصيب أكثر من 30 جنديا، إضافة إلى خسائر مادية بلغت 88 مليون دولار أمريكي كتكاليف لنقل ستارك إلى الولايات المتحدة وإعادة ترميمها وتأهيلها كسفينة دعم. ومن الجانب الأمريكي، فقد ثار الشارع الأمريكي غضبا ضد سياسة الرئيس الأمريكي حينها رونالد ريغان، الذي زج بالأسطول الخامس في مياه تحاصرها نيران الحرب العراقية الإيرانية، مما استدعى تشكيل محكمة عسكرية أقرت بتجاوز ستارك لمنطقة الحياد، وأكدت أن العراق استهدفها عن طريق الخطأ، وحملت مسؤولية الحادث للكابتن بريندل، وقامت بتسريحه من الخدمة البحرية مع مجموعة مساعدية. أما بالنسبة للعراق، فقد اعتذر لذوي الضحايا جراء الخطأ غير المقصود كما وصفوه، ودفع العراق للولايات المتحدة مبلغ 250 مليون دولار أمريكي كتعويض لذوي القتلى والمصابين، ومنها كلفة صيانة الأضرار التي لحقت بالفرقاطة ستارك. وبدفع كامل المبلغ تم إغلاق القضية بشكل نهائي. لكن العراق كسب إقليميا حدوده المائية التي أصبحت بعد الحادث أكثر المناطق أمانا في مياه الخليج العربي، كما أدركت إيران التي لا تمتلك جزءا صغيرا من البحرية الأمريكية أن المياه العراقية محرمة عليها. والفرقاطة الأمريكية USS ستارك يبلغ طولها 138 مترا، وحجم إزاحتها 4100 طن، وهي مسلحة بصواريخ هاربون ضد السفن وأنابيب توربيد ومدفع رئيسي من عيار 76 ملم، ويتكون طاقمها من 230 فردا. وأنت عزيزي المشاهد، هل تعتقد فعلا أن الحادثة حصلت عن طريق الخطأ، أم أن العراق أراد إبراز قوته في الخليج دون أن يدخل في حرب على جبهة أخرى؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.